مرحبا بكم. اليوم راح ندير لكم خلطة توابل الدوارة معشوقة الجماهير الجزائرية، فتابعونا. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أوريغانو ديزاد للتوابل والأعشاب الطبية. كما العادة ديما ندير لكم وصفات لخلطات تاع الطبخ. اليوم راح ندير لكم خلطة توابل الدوارة، والمقادير كالآتي: ملعقة صغيرة تاع فلفل أسود، الكمون نديرو ملعقة كبيرة، راس الحانوت نكثرو منه نديرو زوج ملاعق، فلفل أحمر ملعقة كبيرة، أما الثوم نديرو ملعقة صغيرة، نمزج المكونات مع بعض حتى مذاق الثوم راح يعطي بنة ولا أروع في الخلطة. وكالعادة أحسن مزج هو يكون بالخلاط، يعني راح نخلطو الخلاط. هذا هو المزج النهائي للخلطة تاعنا تاع اليوم تاع الدوار. جربوها وردونا، عطونا تعليقاتكم في التعليقات. مرحبا بكم، السلام عليكم.